اهلا غزاله ديالي، نتمنى بان هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. كي بحال كتشوفوا الفيديو شرح راسو بيدو في الاول. فكذلك بغيت نشكركم، نشكر اي وحده دخلت عندي وتفرجت فيا وخلات لي كومونتير. الصراحه لي كومونتير ديالكم كيشجعوني بزاف، فلهذا كنحاول نجيب لكم كل ما هو جديد ونبارطاجي معكم كل ما هو كنعرفو وكنعرف نديرو. فاول حاجه كي بحال كتشوفوا هنايا عندي الباب، بغيت نغيرها، بغيت ندير لها واحد اون توش، بغيت ندخل عليها زواقه عربيه ما تبقاش قرايه كيما هكذا. اول حاجه فخديت الفيرني درت له وايت سبيريت وغادي ندوز الفيرني هو الاول باش تعطيني ديك لا بريونس، والباب تبقى عندي ماشي كاشفه ولا باهته في اللون ديالها. فهذه هي الطريقه باش نديروا الفيرني. فهذه اول حاجه. هنا ثاني حاجه خديت هاد الدواره كي بحال كتشوفوا هاد الزواقه العربيه. فانا كي بحال قلت لكم قررت باش نزوق بالزواقه العربيه. هذه تقامت عندي ب 35 درهم، ولي بوند الاخرين كانوا عندي الصراحه عندي موجودين في الدار. فهذه بحال قلت لكم الثمن ديالها 35 درهم، فهي دوره كامله انا قطعتها على جوج. وهو غادي نخدم غير بنهار النص. اول حاجه غادي نوض غادي نصبغها باللون الذهبي، فغادي نغطيها كامله بهذا اللوين، لان هذا اللوين كيجي مع الخشب كيجي زوين ورائع في الشكل. فهذه هي اول ايطاب. والبنات هذه الخدمه هذه ماشي سهله، عندكم كيصحابكم سهله. فخدات مني وقت ماشي وقت كبير، مي ديال المده ديال 3 ايام. باغ كونطخ الا جبتو المعلم فغادي يجلسكم سيمانه فيها. فخصكم غير شويه ديال الاراده والعزيمه وتحداو نفسكم وتقادوا. هنا غادي نعطيكم اول تكنيك البنات باش تجيكم ديك القطعه ديال الباب، ولا مثلا ديك الشكل المقنس باش كيجي اكزاكت. هنا كنديروا خشبه على خشبه كي بحال الطريقه هذه كتشوفوا. حطيت الخشبه الاولانيه على الخشبه الثانيه، وخديت هاد لا ريغل هذه هي اللي غادي نعبر عليها وتعطيني العبر اكزاكت. فانا كنزرب لان الفيديو كيزرب كيمشي. فهنايا حطيتها على هذا الشكل هذا، وغادي نحاول كيف فين المثلثات عندي القنت فين كاينه الزاويه غادي نحط نقطه، غادي نعبر من جوج القنوته سافا الخشبه الاولى، وغادي نعبر الزاويه ديال الخشبه الثانيه الفوقانيه. فهنايا هذا هو الشكل، هذا هو التكنيك الاولى باش نحصلوا على الزاويه ديال الباب، ولا هذيك القنت ديال الباب تكون عندنا مضبوطه وتجي مساويه. فهذه هي التكنيك. فانا كنطراسي هنايا كي بحال كتشوفوا، فكندير غير القيطات هنايا لان كلشي غادي يتقطع في الماكينه. فخديت العبر ديالي هو الاول، وهنا غادي ناخذ لا ريغل وغادي ندي ديك النقطه الحرف الطرف الاخراني الزاويه اللي عند الاخرى، بمعنى غادي يكون عندي شكل معين، وهذاك الشكل المعين يا ربي المثلث هو اللي غادي يتقطع في الماكينه. هنايا هذا الطرف اللي كنوريكم هو اللي غادي يتقطع. لا ميم شوز هنا غادي ندير نفس، نعاود معكم العمليه. فانا خديت النقطه اللي تراسيتها غادي نديها للطرف الفوقاني، الطرف كاع الاخراني غادي نطراسي باش يكون باين عندي الشكل اللي الطرف اللي غادي نقطع، وغادي نحصل على شكل معين. هنا البنات تشوفوا عندي لي بونط شويه واكلين الدق، مي كلشي كيتقاد كلشي كيتصاوب في الخدمه. فهنايا غادي نقطع هذا الطرف هو اللي غادي يطيل لي باش نحصل على داك الشكل المثلث. هنا البنات ركبت اول حاجه ديك الدوره هي الاولى، حيت البواني وغادي درت شويه ديال الكولا ديال الخشب، ودرت هنا الكرافوس باش كنثبت باش ما طيحليش ديك الخشيبه. وهنا غادي نلصق البواني لان هذه العمليه اللي غادي نديرها ضروري
ضروري خصكم تحيدوا البواني وغادي نلصقها ساهل مال بالفيسيوه صافي. فكتجي ديك الزواقه تحت البواني. هنا غادي ندوزو التكنيك الثالثه اللي هي حطيت لابون. دابا غادي نبدا نلصق، والبنات خصكم تخليو 2 سنتيم هنايا ما بين الحافه ديال الباب، لان غادي تشد الباب وخصنا نخليو ديك العبر ديال ما تنساوش ديال الشده. فهنايا غادي خصني ديك التقويصه مع ديك الدوره اللي عندي خصني نطراسيها وتا هي غادي تقطع. فضروري خصني نطراسي. انا هنا مازال ما لصقتش، مي غير حطيت بالقراصيه وخديت العبر ديالي وغادي تقطع ولا ميم جوج غادي نديرها هنايا. هنا نكون لصقت كلشي، لصقت بالغرافوز وبلاكول، ومن بعد ديك الغرافوز كيتحيدوا. هنا غادي ندوز للصباغه. فانا صبغت هنايا، انا كنت بديت معكم ديجا كنت صبغت وبغيت هنايا نسربي معكم نعطيكم كل ما هو اساسي واهم حاجه باش تفهموا لا تكنيك بالنسبه لي بغات تصاوب بيان سور الباب ديالها بوحده. فكاين بزاف ديال الافكار وبزاف ديال الاشكال باش نغيروا الباب ديال ديورنا. فكان انا كان هاد الطريقه بغيت نبارطاجيها معكم، بان حتى حاجه ما مستحيله وحتى حاجه ما صعيبه، غير خصنا الاراده وشويه العزيمه باش نقوموا ونديروا التغيير في ديورنا. فهنايا بحال اللي كتشوفوا غادي نصبغ ماشي مشكل ديك الجنيبات. فانا كنحيدهم بالدوليه كيتحيدوا دغيا غير ما نبركوش بزاف، غير نمسحوا من الفوق خصوصا ملي تكون باقيه خضراء فكتحيد دغيا. هنا انا صبغت وشفتوا كيفاش الزاويات جاو متقادين بهذيك التكنيك اللي عطيتكم، جاو اكزاكت. فهادي هي الشكل النهائي ديال الباب. نتمنى بان يكون نال الاعجاب ديالكم. هنا غادي ندوز لكم حاجه واحده اخرى غادي نبارطاجي معكم بيان سور عشيه اللي غادي نوجد فيها واحد تشيز كيك. الصراحه قلت غير العشيه غير هكذا حنايا في دارنا وصافي، قلت ندير تشيز كيك هنا غادي يكون كيمشي لي السميه ديالو بداك للرمان، وخصوصا دابا وقت الرمان. اول حاجه خديت بسكوي، كلشي كيعرف تبارك الله يصاوب تشيز كيك. بسكوي خديتو ديال اوريو اللي كيشبه اوريو، درت له شويه الزبده طحنته بيان سور، درت له شويه الزبده دخلته يبرد شي شويه، درت هنايا لا كريم فريش مع فروماج طربتهم بيان سور وضفت له الفروماج وزدت له حتى الجيلاتين باش ديك لا كريم كتجي متماسكه. وهنا غادي ندير فوق ديك الطبقه الاولى ديال البسكوي وغادي نخلو يقبط راسو مزيان. هنايا البنات طحنت عصير ديال الرمان وضفت له هنايا جيلاتين باش كيعقد. وهنا البنات اون فوا كديروه فوق ديك لا طارت اللي كتكون كونجولي مزيانه، اون فوا كديرو سوق فهو كيقبط راسو دغيا كيقبط راسو. فما تحتاجوش ديروه مثلا في كونجيلاتور، الا بغيتو ديروا واحد 5 مينوت ما كاين مشكل. فهنا غادي نخوي، وضروري خص تكون ديك لا كريم بلونش عندكم بارده باش ما تخلط لكمش مع السيرو الفوقاني. هنايا غادي هاد لا طارت هادي بيان سور غادي تشوفوا لا طارت واحده اخرى هادي كانت تزويقه. هنايا غادي نديكوريها، فهادي ماشي ديالنا، فدابا نوريكم ديالنا. فهنايا حطيت بغيت ندير شكل زواقه. هنا عندكم الاختيار تزوقوا كيف ما بغيتوا. انا بغيت نبارطاجي معكم هاد الزويقات. هاد الشكل هذا درت الرمان كتل درت لهم فرومبواز بلوتو لي ميرتي، ودرت لهم لي بونبون بيرل حطيتهم وديكوريت بازير. غير ديكور وصافي اجتهادات كيبقى. فهنايا خساره السيركل عندي صغير، فمادام كان لو كان سيركل كبير فغادي يجي باين الشكل حسن وحسن. فهذه هي الشكل ديالها بغيت نصورته لكم ونبارطاجي معكم. هنا الدسل ديالنا فانا درت هنايا حمراء شي شويه لان اختاريت استقليل الرمان الثاني حميمر. فخديت هنايا درت نفس الطريقه، غير هنايا كان جا شكل كور درت له نفس الطريقه غادي نزوق به. غادي حطيت الكتل ديال الرمان من الفوق ودرت لهم لي بونبون بيرل من الفوق غير هكذا باش كنكاسيو ديك لي كولور. هنا جاي لك بين غوز ما بين بلون ما بين داك لو موف فرونسي، فكيجيو اشكال زوينه وطبيعيين. فهنايا غادي نزوقها. فقلت لكم الاختيار كاين تبارك الله بزاف ديال الاشكال تزوقوه. هذا هو الشكل ديالها كي بحال هكذا، وغادي نخشيها في كونجيلاتور باش تقبط راسها لان كان باقي الحال على العشيه. جمدات لي الصراحه مزيان في الاخر لان نسيتها في كونجيلاتور مع ملي كيكون الواحد عنده الشغالات وشحال حاجه كيساع على شحال من حاجه سيت عليها الصراحه وخليتها في
وبردات بزاف لان عرفتي ولات محجره. ماشي مشكل، المهم ليدي هي هادي، حتى هو كي بحال يشوفوها الشكل النهائي ديالها راه كانت كونجولي بزاف. ما نقولكمش كيفاش راه بتلش خرجات. فانا بغيت نبارطاجي معكم كذلك هاد الطقم هذا الانجليزي اللي هو قديم وقيمه، والثمن ديالو شويه غالي، لان شي حاجه كي بحال اللي كتشوفوا، شوفوا غير الذهب ديالو، الحطه ديالو ما نقولكمش عليه، هذا تاريخي اونتيك، فعنده قيمه، عنده قيمه وعنده تاريخ. فنتمنى بان الطبيله ديالي تنال الاعجاب ديالكم. ففكره بسيطه هكذا ديال العشيه، ما بغيتش نطول معكم في هذا الفيديو، فغير المهم بارطاجيت معكم الاساسي كانت هي الباب هذا ما كان. فبقاو على خير، ونتمنى بان هذا الفيديو يكون لقاكم بخير وعلى خير، والسلام عليكم الى فيديو قادم.